تقدم الكلمة الطيبة، لعل كلمة طيبة تغرس في نفوسنا نبتا طيبا. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صلاة الفجر بين شخير الخامسة وهدير السابعة، هذا هو عنوان كلمة هذا اليوم. أيها الأحباب، في الساعة الخامسة صباحا، والتي تسبق تقريبا خروج صلاة الفجر عن وقتها، تجد طائفة موفقة من الناس توضأت واستقبلت بيوت الله، تتهادى بسكينة لأداء صلاة الفجر، إما تسبح وإما تستاك في طريقها ريثما تكبر في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. بينما أمم من المسلمين أضعاف هؤلاء لا يزالون في فروشهم، بل وبعض البيوت تجد الأم والأب يصلون ويدعون فتيان المنزل وفتياته في سباتهم. حسنا، انتهينا الآن من مشهد الساعة الخامسة، ضعها في ذهنك، ولننتقل لمشهد الساعة السابعة. ما إن تأتي الساعة السابعة والتي يكون وقت صلاة الفجر قد خرج وبدأ وقت الدراسة والدوام، إلا وتتحول المدينة وكأنما أطلقت في البيوت صفارات إنذار، حركة موارة وطرقات تتدافع ومتاجر يرتطم الناس فيها داخلين خارجين يستدركون حاجيات فاتتهم من البارحة، ومقاهي تغص بطابور المنتظرين يريدون قهوة الصباح قبل العمل. أعرف كثيرا من الآباء والأمهات يودون أن أولادهم لو صلوا الفجر في وقتها، يودون فقط، بمعنى لو لم يؤدها أبناؤهم فلن يتغير شيء، لكن لو تأخر الابن دقائق فقط، نعم أنا صادق، دقائق فقط عن موعد الذهاب لمدرسته، فإن شوطا من التوتر والانفعال يصيب رأس والديه، وربما وجدت أنفاسهم الثائرة وهم واقفون على فراشه يصرخون فيه بكل ما أوتوا من الألفاظ المؤثرة لينهض لمدرسته. هل هناك عيب أن يهتم الناس بأرزاقهم؟ هل هناك عيب بأن يهتم الناس بحصول أبنائهم على شهادات يتوظفون على أساسها؟ بالطبع لا، بل هذا شيء محمود. ومن العيب أن يبقى الإنسان عالة على غيره، لكن هل يمكن أن يكون الدوام والشهادات أعظم في قلب الإنسان من الصلاة؟ بالله عليك، أعد التأمل في حال ذينك الوالدين اللذين يلقون كلمة عابرة على ولدهم وقت صلاة الفجر: فلان قم صلي، فلان قم صلي، الله يهديك قم صلي، ويمضون لحال شأنهم. لكن حين يأتي وقت المدرسة والدوام تتحول العبارات إلى غضب مزمجر وإلى قلق منفعل لو حصل وتأخر عن مدرسته ودوامه. بل هل تعلم يا أخي الكريم أن أحد الموظفين وهو طبيب ومثقف قال مرة إنه منذ أكثر من 10 سنوات لم يصلي الفجر إلا مع وقت الدوام، يقولها بكل استرخاء. استمر على إخراج صلاة الفجر عن وقتها منذ ما يزيد عن 10 سنوات. وقال مرة أحد الأقارب إنهم في استراحتهم التي يجتمعون فيها وفيها ثلة من الأصدقاء من الموظفين من طبقة متعلمة، قال إننا قمنا مرة بمكاشفة فيما بيننا من الذي يصلي الفجر في وقتها ومن لا يصليها، فلم نجد بيننا إلا واحدا من الأصدقاء قال لهم إن زوجته كانت تقف له بالمرصاد. ثم قال المتحدث: هل تصدق أنني لا زلت أدعو لزوجته تلك؟ يا الله، هل صارت المدرسة التي هي طريق الشهادة أعظم في قلوبنا من عمود الإسلام، من الصلاة؟ هل صار وقت الدوام الذي سيؤثر على نظرة رئيسنا لنا أعظم في نفوسنا من نظرة الله لنا، وقد تركنا لقاءه في وقت من أهم الأوقات ال5 التي حددها؟ هذه المقارنة الأليمة بين الساعة 5 و7 صباحا هي أكثر صورة محرجة
تكشف لنا كيف صارت الدنيا في نفوسنا أعظم من ديننا. بل وانظر إلى ما هو أعجب من ذلك، فكثير من الناس الذي يخرج صلاة الفجر عن وقتها إذا تأخر في دوامه بما يؤثر على وضعه المادي يحصل له من الحسرة في قلبه يفوق ما يجده من تأنيب الضمير إذا أخرج الصلاة عن وقتها. كلما تذكرت كارثة 5:00 و7:00 صباحا وأحسست بشغفنا بالدنيا وانهماكنا بها بما يفوق حرصنا على الله ورسوله والدار الآخرة، شعرت وكأن تاليا يتلو علي من بعيد قول الله تبارك وتعالى في سورة التوبة: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. ماذا بقي من شأن الدنيا لم تشمله هذه الآية العظيمة؟ هل بلغنا هذه الحال التي تصفها هذه الآية؟ ألم تصبح الأموال التي نقترفها والتجارة التي نخشى كسادها أعظم في نفوسنا من الله ورسوله والدار الآخرة؟ كيف لم يعد يشوقنا وعد ربنا لنا في سورة النحل إذ يقول: ما عندكم ينفد وما عند الله باق. أخي الغالي، حين تتذكر شخير 5:00 صباحا في مقابل هدير 7:00 صباحا، أخبرني، هل تستطيع أن تمنع ذهنك من أن يتذكر قول الله تبارك وتعالى في سورة الأعلى: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى؟ أو قوله تعالى: كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. المقارنة بين مشهدي 5:00 و7:00 صباحا هي أهم مفتاح لمن يريد أن يعرف منزلة الدنيا في قلوبنا مقارنة بحبنا لله. لا أتحدث عن إسبال ولا لحية ولا غير ذلك من المظاهر، برغم أنها مسائل مهمة. أتحدث الآن عن رأس شعائر الإسلام، عن الصلاة التي قبض النبي صلى الله عليه وسلم وهو يوصي بها أمته ويكرر: الصلاة الصلاة، وكان ذلك آخر كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. الصلاة التي عظمها الله في كتابه وذكرها في 90 موضعا أتصبح شيئا هامشيا في حياتنا؟ وأخيرا تأمل يا أخي قول الله تبارك وتعالى: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. وغي كما قال العلماء هو واد في جهنم تتعوذ منه جهنم لشدة حره. نسأل الله تبارك وتعالى أن نكون ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وإلى لقاء آخر، نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.